السلام عليكم، اهلا بكم في الحلقه 29 من بي تريبل ام بي، ولسه في تالت ام ماشين. ازاي تقدر تحسب حجم الشيلر او المبرد اللي انت محتاجه، وايه هي الصيانه الدوريه اللي لو عملتها تضمن اطول عمر افتراضي للشيلر بتاعك. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن أهمية الشيلر وإيه هي المشاكل اللي ممكن تواجهك لو الحرارة ارتفعت سواء في المكنة أو القالب أو المنتج، وهتلاقي لينك الحلقة اللي فاتت في البوست. النهاردة هنشوف إزاي نقدر نحسب حجم الشيلر اللي احنا محتاجينه. أولا، فكرة عمل الشيلر هو نفس فكرة التكييف، بس بدل ما بتبرد الهواء هنا بتبرد الميه وتبتدي تستخدمها بقى في تبريد سواء المكنه او القالب. عشان نحسب حجم الشيلر اللي احنا محتاجين نحسب بدقه كميه الحراره اللي طالعه سواء من المكنه او من الاسطمبه. طبعا مصدر الحراره بالنسبه للمكنه هو الموتور، ومن ثم الترومبه اللي بتضخ الزيت في المكنه كلها زي ما اتكلمنا في الحلقه اللي فاتت. اما بالنسبه للاسطمبه فهي الخامه المصهوره اللي محقونه في القالب للتشكيل المنتج. حاولنا في الحالتين نجيب لكم ابسط معادله ممكن نستخدمها عشان نحسب بيها حجم الشيلر المطلوب من غير ما ندخل في تعقيدات حسابية ولا معادلات دقيقة. بالنسبة للمكنة هتاخد قدرة الموتور بتاعها بالكيلو وات تضربه في ثابت 430، هتطلع لك كمية الطاقة الحرارية اللي هي بتطلعها في الساعة بالكيلو كالوري، اللي بيساويها كمية الطاقة التبريد اللي انت محتاجها في الساعة بالكيلو كالوري برضو. اما بالنسبة للقالب فهتحسب الانتاجية بتاعته في الساعة، وهتحسب كام كيلو بيطلعهم في الساعة بغض النظر عن المنتج ايه هو. هتحسب كمية الانتاج اللي طالع وتشوف وزنه قد ايه، وتاخد الوزن ده وتضربه في ثابت 180، هيطلع لك كمية الحرارة اللي بتطلعها الاسطمبة في الساعة، اللي بتساويها كمية طاقة التبريد اللي انت محتاجها في الساعة. ناخد مثال عملي عشان نوضح بيه الفكرة دي. لو انا عندي مكنة 200 طن وبطلع عليها منتج 250 جرام، المنتج ده مثلا انتاجيته في 30 ثانية. اول حاجة هفتح كتالوج المكنة اعرف فيه حجم الموتور كام كيلو وات، اللي هو في الحالة بتاعتنا لو مكنة 200 طن موتورها هيكون 18.5 كيلو وات. بعد كده اضربه في 430 كرقم ثابت، هتساوي 7855 كيلو كالوري في الساعة. يبقى كل ساعة المكنة دي بتطلع حرارة ب 7855 كيلو كالوري. إذا أنا محتاج زيهم بالظبط نفس القدرة للتبريد. طيب خلي الرقم ده دلوقتي وهنشوف الاسطمبة محتاجة تبريد قد إيه، وبعد كده نجمع الاتنين على بعض عشان نعرف الحجم الكلي للشيلر اللي احنا محتاجينه قد إيه. القالب اللي المنتج بتاعه 250 جرام وبيحقن في 30 ثانية يطلع 120 حقنة في الساعة. في 250 جرام يبقى أنا بطلع بلاستيك 30 كيلو في الساعة. نضرب في 180 كرقم ثابت يطلع لي 5400 كيلو كالوري في الساعة. يبقى الاسطمبة بتطلع حرارة 5400 كيلو كالوري في الساعة، ومحتاجة قدهم طاقة تبريد. لو جمعنا طاقة الحرارة اللي بتطلعها المكنة على طاقة الحرارة اللي بتطلعها الاسطمبة يطلع عندي حوالي 13250 كيلو كالوري في الساعة. يبقى أنا محتاج شيلر يديني طاقة تبريد نفس الطاقة الحرارية اللي طالعة من المكنة والاسطمبة. طيب مش كل الشركات بتقيس الشيلر بالكيلو كالوري، في شركات بتقيسه بالطن. عشان أحول الكيلو كالوري للطن بقسم تقريبا على 3000، يبقى طن التبريد بيساوي 3000 كيلو كالوري. طيب عشان أحسب الطاقة اللي طلعت عندي دي بالكام طن بقسم على 3000. في الحالة بتاعتنا دي هتطلع تقريبا 4.5 طن، فيبقى انا محتاج شيلر على طول 5 طن. لو لسه ما وضحتش معاك خليك معايا في المثال الجاي ده وان شاء الله هتوضح وهتلاقيها سهلة جدا. فرضا ان انا عندي اكتر من مكنة، مثلا عندي 3 ماكينات 80 طن 120 طن و250 طن، وقدرات المواتير بتاعتهم شفتها من الكتالوج وطلعت 7.5 كيلو وات و11 كيلو وات و30 كيلو وات. عشان احسب الطاقة الحرارية اللي طالعة من المكن ده كله باختصار هجمعهم على بعض. هجمع 7.5 زائد 11 زائد 30 والناتج اضربه في 430، هيطلع معايا 20855 كيلو كالوري في الساعة. يبقى المكن ده كله بيطلع حرارة تقريبا 21000 كيلو كالوري لكل ساعة، محتاج تبريد قدهم بالظبط. نخلي الرقم ده على جنب ونشوف بالنسبة للاسطمبات اللي راكبة عليهم تطلع حرارة قد ايه. هنقول ان في 3 اسطمبات راكبين على ال3 مكانات، وهنفترض جدلا مثلا الاسطمبة الصغيرة هتنتج 15 كيلو في الساعة ايا كان الانتاج ايه هو او المنتج ايه هو، والمكنة الوسط هتطلع 20 كيلو في الساعة، والمكنة الكبيرة هتطلع 40 كيلو في الساعة. هنجمع ال3 ارقام دول على بعض
ونضرب الناتج في 180. يبقى الطاقة الحرارية اللي بتطلعهم الاسطمبات دي لكل ساعة 13500 كيلو كالوري، محتاج قدهم تبريد. أجمع إجمالي الطاقة الحرارية اللي طالعة من المكن على إجمالي الطاقة الحرارية اللي طالعة من الاسطمبات واجمعهم على بعض، يطلع الناتج 34000 وكسر كيلو كالوري، يعني تقريبا 35000 كيلو كالوري في الساعة. دي كمية الحرارة اللي طالعة من المكن ده كله والاسطمبات دي كلها. يبقى أنا محتاج على طول شيلر يديني 35000 كيلو كالوري في الساعة. طيب الشركة اللي أنا بتعامل معاها أو اللي أنا عايز أشتري منها ما بتتعاملش بالكيلو كالوري، بقسم على طول على 3000 عشان يطلع لي طن التبريد. يبقى في الحالة دي أنا محتاج شيلر 11.5 طن تبريد لكل ساعة. طبعا على طول بختار المقاس اقرب مقاس في الستاندرد بتاع الشركة، يعني لو الشركة بتنتج شيلر 12 طن يبقى بجيب 12 طن، بتنتج 15 يبقى بجيب 15، ما اجيبش الاقل. اللي احنا قلناه ده في الظروف العادية. يعني ايه الظروف العادية؟ يعني لو خامة بوليسترين ودرجة الحرارة 25 درجة في الجو. لو بتنتج خامة بولي بروبلين او بولي ايثيلين فبتطلع طاقة حرارية اكتر من كده. ولو درجة الحرارة في الجو أكتر من 25 زي مثلا في الصيف ممكن توصل 40 45 في بعض الحالات، طبعا في الحالة دي كفاءة التبريد هتقل، وهتلاقي في أيام الحر الشيلر بيفصل منك وما يقدرش يبرد لك كمية الحرارة اللي طالعة من المكن بتاعك. وعشان كده من وجهة نظري لازم أحسب على أقصى ظروف تبريد، يعني بحسب في اعلى درجة حرارة موجودة في السنة عشان يوم ما يجي يوم شديد الحرارة ما اعطلش، افضل انا شغال زي ما انا. طب اعمل ايه؟ الفرق ما بين الظروف العادية واقصى ظروف هو 30%. فمعنى كده ان انا لما اجي احسب على حجم معين ازود 30% في حجم الشيلر وانا بجيبه عشان اضمن كل ظروف التبريد بكل انواع الخامات، ويبقى عندي حرية ان انا اشتغل في اي وقت باي خامات. عشان الشيلر زي ما قلنا هو الرئة بتاعة المصنع، فلازم نحافظ على نظافته باستمرار ونطمن ان مفيش اي اتربة او غبار او شوائب موجودة عليه او حتى جوه مواسيره او جوه الميكانيزمات بتاعته. طبعا هو كمعدة بيبقى لازم محطوط في الهواء الطلق، فبيبقى متعرض لظروف الجو كلها من اتربة بقى وغبار وشوائب واي حاجة ممكن تكون عالقة في الجو، وفي نفس الوقت ناتج عن تبريد في الاستنباط والشوائب اللي في المية، فبيبقى معرض ان يكون في صدى او اي شوائب جوه في المية التبريد بتاعته. فلازم اضمن باستمرار ان فلاتر الهواء بتاعته تكون نظيفة عن طريق ان انا بنضفها بالهواء الاول وبعد كده بالميه، والكويل بتاعه كمان يكون نظيف ان انا بنضفه بالهواء الاول وبعد كده الميه عشان ما يجيش اتربه على ميه تعمل طين يمسك على الكويل فيعمل هو عازل يمنع التبريد. وعشان انضف الايفابوريتور او الوحده المسؤوله عن التبادل الحراري ما بين الميه والفريون، لازم اعمل لها دورة تنظيف خاصة بيها باستخدام حمض الفسفوريك بتركيز 10%، واعمل دورة تنظيف لمدة ربع ساعة. الموضوع ده هيحافظ لك على كفاءة التبريد بتاعك انها ما تقلش، وفي نفس الوقت يحافظ لك على عمر الافتراضي اطول وقت ممكن. وبكده تكون عرفت ازاي تقدر تحسب حجم الشيلر بنفسك وازاي تقدر تحافظ عليه بصيانتك الدورية ليه. ولو في اي حاجة مش واضحة او عندك اي سؤال ما تترددش انك تبعت لنا على رسائل الصفحة وهنرد عليك على طول. اشوفكم الحلقة الجاية. سلام عليكم.